وللتعليق ينضم إلينا من بيروت مدير مركز الارتكاز الإعلامي سالم زهران، ومن الرياض الكاتب والباحث السياسي دحام العنزي. أهلا بكما ضيفي الكريمين. أبدأ معك من بيروت سيد سالم. هناك ملفات عديدة خطيرة في المنطقة في بلدان عديدة، مثلا الإرهاب في سوريا والعراق وكل ما يجري على الساحة الليبية. يطرح البعض هذا السؤال: لماذا الملف اليمني تصدر البحث بين الزعماء العرب في شرم الشيخ في مصر؟ تصدر الملف اليمني لعدة أسباب. أبرز هذه الأسباب أن اللحظة اليوم هي لحظة يمنية. أما السبب الثاني أن اليمن هو العمق الاستراتيجي للمملكة العربية السعودية، وكلنا نعرف حجم المملكة وتأثيرها في المشهد العربي وعلى جامعة الدول العربية. باعتقاد هذين السببين الأساسيين، إضافة إلى خصوصية اليمن الجغرافية وتحديدا باب المندب الذي يشكل 38% من الملاحة العالمية، وأيضا لما له من معنى وبعد أبعد من الاقتصاد إلى العسكر والأمن الاستراتيجيين. يعني فقط لأنه اليمن تهم السعودية لأن السعودية لديها عمق استراتيجي، أو ربما الخطر الذي أصبح يحدق بالسعودية جراء الأحداث اليمنية. توافق سيد دحام من الرياض؟ أنا الحقيقة أتحفظ على كلام الأخ سالم. أعتقد أن السبب الرئيسي والمهم هو حصول هذه الميليشيات الحوثية الإرهابية على منظومة أسلحة متطورة، من ضمنها صواريخ متقدمة تم تزويدها بها من قبل الدول مثل يعني إيران وغير إيران، ويعني من أنحاء كثيرة من العالم تم تزويدها خلال الرحلات التي كانت بين طهران وبين صنعاء قبل أيام. هذا كان السبب الرئيسي، ولتدمير تلك الأسلحة ولإرسال رسالة استشعارا من خادم الحرمين الملك سلمان بدوره ومسؤوليته كزعيم رسالة إلى من للعرب والمسلمين، إلى إيران، رسالة إلى إيران، إلى الجمهورية الإسلامية في إيران، بأن طفح الكيل، وبأنهم يجب أن يفهموا بأن السعودية لم تعد يعني قادرة على الصمت أو الصبر. أكبر من ذلك، حاولوا بجهود دبلوماسية لكن لم تفلح الجهود الدبلوماسية، فكان لابد من توجيه ضربات عسكرية كرسالة واضحة لإيران ولروسيا أيضا بأنه فاض الكيل، وأن السعودية تستطيع تتصرف بمفردها وبمباركة من دول العالم كما رأينا. السعودية هي قائدة التحالف لتوجيه هذه الرسالة للقيادة الإيرانية وليس للقيادة الحوثية. الحوثيين هم مجرد أتباع للإيرانيين. القيادة السعودية أعتقد كانت واضحة وحازمة كما سمت عاصفة الحزم. السبب الرئيسي هو إرسال رسالة إلى إيران أنه يجب، يعني الرسالة بطبيعة الحال سيد دحام، أو الهدف الأساسي وراء هذه العملية العسكرية التي سميت بعاصفة الحزم هو الرسالة، توجيه رسالة إلى إيران. سيد سالم، هي رسالة إلى إيران من المملكة العربية السعودية، رسالة ليست دبلوماسية يقول البعض، رسالة عسكرية، لأن العملية عسكرية بطبيعة الحال. عاصفة حزم ستفتح المواجهة بطريقة أكبر بين الطرفين برأيك؟ وشر البلية ما يضحكه. طهران معروفة ومش بعيدة عن الرياض. لو أن تمتلك السعودية الجرأة لذهبت إلى هناك، أو لذهبت إلى الجزر التي تقول أنها إماراتية وحررتها من الجمهورية الإسلامية في إيران. الحوثيين هم جزء من الشعب اليمني، هم عرب أقحاح، هم كانوا لطالما على علاقة متينة بقطر قبل أن يكونوا على علاقة متينة بالجمهورية الإسلامية في إيران. ليس صحيح أن الحوثيين هم فرس، هم عرب مثلنا وهم جزء من الشعب اليمني. أيضا ضيفك الكريم أغفل مسألة أن جزء من هذه الحرب هي حرب على الجيش اليمني. هذا رأيه، وجزء من الشعب اليمني يرى أن بعض أهلنا بالسعودية هم يعودون بأصول مدري لوين. هذا كلام لا قيمة له. الكلام الأساس أن اليوم في اليمن هناك عرب أقحاح، الحوثيين جزء منهم، الجيش جزء منهم، حتى علي عبد الله صالح رأيناه اليوم جزء من هذا الاشتباك وجزء من هذا الاختلاف. لو أن السعودية تريد حقا أن توجه رسالة إلى طهران فلتجرؤ ولتذهب إلى الجزر الموجودة اليوم والتي عليها نزاع مع الإمارات. ليس الخلاف خلاف إيراني سعودي، الخلاف هو خلاف بين الشعب اليمني، جزء من مكونات الشعب اليمني هي على علاقة جيدة بإيران اليوم، كانت على علاقة جيدة بقطر أمس، وهكذا هي السياسات. أنا الذي أعرفه أن الذي تدخل في المشهد اليمني وأن الذي يقصف بطائراته الشعب اليمني هم العرب، وعلى رأسهم السعودية. أنا لم أرى طائرات إيرانية تقصف داخل اليمن. كيف ترد سيد دحام؟ يبدو أنك لا توافق ضيفنا من بيروت.
لماذا لا تذهب الرياض مباشرة إلى طهران؟ يعني بداية يعني مع احترامي الرأي ومن حقه أن يقول رأيه، لكن الضربات العسكرية حازت على دعم دولي، يعني دعم دولي أمريكي أوروبي، تصريحات الأمين العام للأمم المتحدة وحضوره في شرم الشيخ، التصريحات الباكستانية التي أشارت يعني وجود باكستان مع المنظومة التحالف مع دول الخليج والسعودية كانت رسالة مباشرة إلى إيران كدولة نووية. يعني ضيفك الكريم السيد سالم زهران الحقيقة يعني كما قال شرب لي ما يضحك، الإيرانيون هم جبناء وقد تعهدوا بأنه عندما يتم ضرب الحوثي خلال الساعة الأولى من ضرب الحوثي بأنهم سوف يتدخلون ويحاولون حماية المتمردين الحوثيين. هذا اليوم الرابع التي تدك المقاتلات السعودية وأبنائنا صقور سلمان الميليشيات الحوثية من 4 أيام لم تطلق طهران صاروخ واحد ونحن في الرياض 4 أيام. وقد صرح يعني وزير خارجيتهم سابقا وصرح الجنرال سليماني كما صرح عديد من قادتهم العسكريين بأنه عندما تتجرأ السعودية وتهاجم الحوثيين أو تهاجم حزب الله في لبنان بأنها سوف يعني تقوم بالهجوم على السعودية. الحقيقة نحن نتمنى، تطوعنا قبل 20 عام في عام 1990 ولا تزال البزة العسكرية في دروج تحدثت سيد دحام، تحدثت عن الموافقة الدولية لهذا الهجوم، نريد صاروخ واحد أو طلقة واحدة تطلق حماية لهذا الحوثي في اليمن، طلقة واحدة أو صاروخ واحد ردا على كلام صديقنا سالم. تحدثت حضرتك، ولكن هناك نقطة أهم من السلاح ربما والعمليات العسكرية على الأرض. سيد دحام اسمح لي فقط بطرح هذا السؤال. كما قال سيدي خادم الحرمين حفظه الله. هناك نقطة أهم وهو الحل السلمي والحوار وأيضا الحل الدبلوماسي الذي شددت عليه روسيا مرارا وتكرارا. اليوم وزير الخارجية سيد سالم زهران وزير الخارجية السعودي هاجم موسكو بقوة، قال أنه بوتين يتحدث عن الحلول السلمية من جهة ويدعم نظام الأسد كما قال من جهة أخرى. ولكن لماذا مثلا لم يهاجم واشنطن التي دعمت المسلحين بحسب تقارير غربية كما يطرح البعض هذا السؤال؟ خلينا اولا، سعود الفيصل ليس على المريض حرج، هذا مرض الازهايمر بيعمل هيك العوارض، يمكن مش عارف، نفكر حاله عم بيحكي مع جورباتشوف، هيدي على جنب. هلا بدنا نرد على ضيفك عم بيقول ان هناك دعم دولي لهذه الحمله. سؤالي له، هل العالم هو كله امريكا واوروبا؟ ماذا عن روسيا؟ ماذا عن الصين؟ ماذا عن امريكا اللاتينيه؟ ماذا عن الارجنتين؟ ماذا عن البرازيل؟ ماذا عن الهند؟ العالم ليس كله امريكا واوروبا. 1 2 بتقول الإيرانيين جبناء، لا يا سيدي، أنتم تنابل كما وصفكم سماحة السيد حسن نصر الله، وأنتم متقاعسون. الجبان لا يدخل إلى العراق ويقاتل. قاسم سليماني امتلك الجرأة ووطأ الأرض. أنا أتحدى مع احترام لك، أنا أتحدى سلمان ومن خلف سلمان أن يجرؤ عسكري واحد سعودي وأن يطئ الأرض اليمنية ونلتقي على هذه المحطة ونتحاسب. مش مرجلي أنك تستأجر طيارات عليها سواقين باكستانيين. لحظة يا ستنا، مش مرجلي، لحظة، لا، بده يسمع رد على كلامه. ما فيهم يتنبلوا ويجوا ينظروا علينا، ما فيهم يستأجروا باكستانيين وهنود يطيروا بالطيارات وبس يطلع 2 سعودية بيوقعوا بالبحر يلموهم الأمريكان ويجي ينظروا على الناس. الأرض هي لمن يقاتل عليها، روحوا تمرجلوا قاتلوا بالارض. لا، مش الايرانيين جبناء، انتم تنابل. هذا 1 2 مش مزبوط انه قال الحرس الثوري بايران باللحظه اللي بينضربوا فيها الحوثيين بدنا نضرب. روح جيب تصريح واحد، ابدا مش صحيح. الاتكال هو الاتكال على الشعب اليمني، وانتم تعرفون جيدا، وانت بتعرف كثير منيح انه المناطق الحدوديه بين السعوديه واليمن اليوم شو وضعها وشو حالتها. مش مرجلي ورد مباشر، ونحول الموضوع لنقاش شخصي فقط. الحل السلمي الذي شدد عليه بوتين وبوغدانوف حمل رسالة الرئيس الروسي إلى الزعماء العرب الذين اجتمعوا في شرم الشيخ. ماذا عن هذا الحل؟ لماذا سعود الفيصل يتجاهل وجهة النظر الروسية الرسمية ويهاجم بوتين لأنه يدعم دمشق والحكومة السورية كما قال، وواشنطن في المقابل كما يقول البعض ترتكب خطوات جدية خطيرة على الأرض؟ هل السؤال موجه لي؟ اولا نحن عم نحكي عن الرئيس، سؤال موجه للسيد سالم في بيروت. سيد دحام سنعود اليك. الان في فرق بالمقامات وفي القدر. 2 يا ستنا الكريمه سماحه السيد حسن نصر الله طلع وقال من اول لحظه بالخطاب بليله العدوان لنذهب الى الحوار، وقال اكثر من هيك
يا جماعة أنا الحوثيين امبارح تعرفت عليهم، طول عمركم أنتم وياهم تحكوا مع بعض وكانوا على صداقة مع القطريين والقطريين بلغوني كذلك. اذهبوا إلى كلمة سواء، اذهبوا إلى حوار. اليوم في عرض جدي، لماذا لا نذهب مثلا إلى عمان إلى مسقط ونتحاور؟ لا يريدون الحوار، هم فرحين الآن في الطائرات، لكن يفرح كثيرا من يفرح أخيرا. مش مرجلي إنك تطلع بالطيارة، المرجلي بكرة تسترجي تنزل جنود على الأرض ويثبتوا نقاط، وهذا لن يجرؤوا عليه. السعودية لا تريد الحوار لأنها تعيش الآن هذه النشوة المجنونة، لكن حين تحين الساعة وحين للأسف نتورط بدمائنا أكثر وأكثر، وأنا بكون كثير حزين وقت اللي بيكون في دماء سعودية أو في دماء يمنية، لأنه الاثنين أهلنا والاثنين ناسنا والاثنين دمنا، ساعتها بنبلش نحكي بشكل عقلاني. أما رد سعود الفيصل على فلاديمير بوتين فهو أصغر من أن نرد عليه. الله يعينه هذا الإزهايمر وهذه عوارض الإزهايمر والخرف. هناك موضوع مهم، القضية القديمة الجديدة، القضية المركزية لدى العرب وهي القضية الفلسطينية. سيد دحام، أنت ترتدي الكوفية وهي يعني ترمز إلى القضية الفلسطينية. لماذا ركز سعود الفيصل على الهجوم على موسكو وتجاهل أن يتحدث ربما عن حل هذه القضية، تجاهل أن يتحدث عن الاستيطان الإسرائيلي، عن التهويد الإسرائيلي للقدس وللمقدسات في فلسطين؟ لماذا أيضا لم يهاجم السياسة الأمريكية التي هي حليف لإسرائيل والتي ترتكب أخطاء في العراق وفي ليبيا وهي تشارك في سفك الدماء العربية؟ اولا وقبل ان يعني ارد على سؤالك، اريد ان يعني اوجه يعني كلمه للاخ سالم. انا يعني اترفع ان ارد على شتائمك على الامير سعود الفيصل. صاحب السمو الملكي الامير سعود الفيصل وزير الخارجيه اكبر يعني انت بلشت منكم من الناس اللي تمثلهم. دعني اكمل اخي الكريم، دعني اكمل يا ابن الحلال. اسمعني تمثلهم. دعني اكمل اخي الكريم، دعني اكمل يا ابن الحلال. اسمع مني للرئيس الروسي. جيد، ألم تسألي هكذا؟ دعيني أرد عليك. الأمير سعود لماذا هاجم الرئيس الروسي؟ بأنه إذا كانت روسيا حريصة على السلم الدولي، نعم، إذا كانت روسيا كما قال الأمير سعود الفيصل حريصة على السلم والأمن الدولي، لا ينبغي أن تزود المجرم بشار النعجة بالأسلحة التي يقتل بها هذا الشعب. ولكن هي دعت مرارا وتكرارا للحل السلمي. لماذا تزود نظام هذا الجلباب بشار النعجة لكي يقتل هذا الشعب السوري الثائر منذ 4 سنوات؟ روسيا قبل أن تتحدث عن حقوق الإنسان وقبل أن تتحدث عن السلم والأمن الدولي، لكن هناك أيضا دول تدعم المعارضة يا سيد دحام. هناك إعلان صريح، مثلا فلنأخذ على سبيل المثال واشنطن وتركيا التي هي ليست بعيدة في المنطقة وهي حليفة لواشنطن، تفتح حدودها بشكل واضح وصريح للمسلحين لكي أيضا يواجهوا الجيش السوري والمدنيين. والآن نرى الإرهاب في سوريا، سوريا تواجه الإرهاب لوحدها بمؤسساتها العسكرية، وأيضا السعودية تهاجم موسكو لأن موسكو تدعم دمشق كمؤسسات رسمية. لماذا؟ أليس هناك من ملفات أهم من مهاجمة روسيا؟ لا تخلطين الأمور يا سيدتي الكريمة، لا تخلطين الأمور. بالنسبة للسعودية وانتقادها لروسيا هو انتقاد في محله، لأن الدولة الروسية حتى نظامها يمنع تزويد الأنظمة بالأسلحة التي تقتل شعبها، والأنظمة الإجرامية والأنظمة الدكتاتورية كالنظام الرجعي السوري المتخلف. لكن لم تجبني ماذا عن تسليح المعارضة؟ ثاني، المعارضة يجب تزويدها بالسلاح، ولكن يجب تسليح المعارضة ولكن ليس تسليح الجيش. لماذا يكون يعني حتى التسليح نحن لماذا يعني بالفترة القادمة بعد أن ننتهي من ضربات اليمن سوف تتوجه المقاتلات السعودية إلى دمشق وتدك دمشق حتى أن يخرج هذا الجبان إلى روسيا، وهذا ما سوف يحدث. وأنا أعتقد أن عاصفة الحزم ربما تتطور إلى طهران، ربما يعني أعتقد أنه الإيرانيين حتى لو لم يهاجموا، حتى لم يعني ربما يعني يساعدون يحاولوا مساعدة الحوثي. هم الآن تخلوا عن الحوثي، هم تخلوا. حسن نصر الله قبل يومين أول أمس عندما خرج يعني مثل النساء يبكي على التلفاز، لم يستطع أن يصنع شيئا للحوثي. نعم. هم يتخلون عنه. حتى وإن تخلت إيران عن الحوثي فنحن سوف نأتي إلى إيران في عقر دارها إن لم تتوقف عن التدخل في الشؤون العربية. الأمير سعود الفيصل كان واضحا وصريحا. الأمير سعود الفيصل هو حفيد الملك فيصل الذي تعرفين موقفه يعني تجاه الأمة العربية وتجاه الحفاظ على الحقوق العربية والحقوق الإسلامية. والملك فيصل تاريخه معروف. عودي اليوتيوب أنت كإعلامية لتعرفين من هو تاريخ الملك فيصل الذي هذا ابنه الأمير سعود الفيصل. نعم. الذي يتحدثون عنها هؤلاء الأوباش.
طيب سيد سالم، بداية يعني نطرح السؤال عن عاصفة الحزم وهي التي تتصدر الأخبار في المنطقة اليوم. ويعني ودفعوا عن هذه الأرض. وضحت الفكرة سيد دحام، وضحت الفكرة، وصلت الفكرة. اسمح لي فقط بالانتقال إلى بيروت. سيد سالم، عاصفة الحزم هي عملية قانونية تستند إلى المحافل الدولية، يعني قال السيد دحام أخذوا موافقة الأمريكيين والأوروبيين، والمعارضة السورية في جهة أخرى يتم تسليحها بشكل قانوني أيضا، يقول السيد دحام. ونرى انتقاد روسي لمساعدة أنظمة رسمية وحكومات رسمية. اولا جزئين، مش رح نرد على هذا الكلام الخرافي اللي كان عم بحكيه، لانه بعتقد المشاهدين هلا بكونوا عم بيضحكوا، لانه اخر معركه خاضها جيش بلاده كانت باحد ومع الكفار كمان، فيطول باله علينا لحد هلا ما صار معركه. طيارات امريكيه واسرائيليه وطيارين باكستانيين وهنود، طلعوا 2 سعوديين وقعوا بالبحر، يطول باله علينا. اخر معركه شاركوا فيها باحد وكانوا مع المشركين. هي واحد. اثنين، انه الحديث عن مسوغ دولي، لا ما في مسوغ دولي. المسوغ الدولي يكون في الأمم المتحدة وفي مجلس الأمن، وهذا الأمر لم يحصل. ثلاثة، أنا باعتقادي أن العالم اليوم لم يعد يحتاج حتى إلى مسوغات دولية، فنحن في نزاع ورباط مفتوح واشتباك مفتوح، وهناك رسم جديد للحدود، وكل يقاتل حتى خارج إقليمه الجغرافي. أنا باعتقادي أن الذي حرك هذه المعركة هي هذا العقل الثأري المتخلف الرجعي الذي لا يسمح للمرأة حتى بقيادة السيارة، والآن يريد أن ينظر على الناس، والآن يريد أن يحاضر بالعفة. للأسف نحن في مرحلة الانحدار العربي، وكل نقطة دم تراق اليوم في اليمن هي برقبة هذا النظام المتخلف، وعلى رأسه أمراء الأزهايمر. أمراء الألزهايمر تقول من جديد، كما وصفت وزير الخارجية. كنا حابين الناقش سياسي سعود الفيصل، ولكن كنا حابين الناقش سياسي، وبلشنا